Diwan FM 91.2. صباح الخير محمد، صباح النور. هنا نهار الجديد تطلع فينا توا على ديوان FM. احمد، صف نفسك كيفاش انت، وين، كذا، كل شيء، باش الناس اللي تشوفك تجيبك tout de suite بحذانا. Oui، اليوم فما défi très spécial هنا. البلاصة نتاعي توا انا في rond-point stade 200، تلقاوني واقف لابس sachet. اول واحد باش يجيني، bien sûr باش يهزني معاه في الكرهبة ويوصلني للاستوديو اللي هو قدام باب الديوان، باش يربح معنا ال cadeau لليوم. donc اول واحد يجي، باش نعمل stop bien sûr، باش يربح معنا ال cadeau. Bien sûr تلقاو الفيديو هذا، تفرجوا فينا توا في ال live على page ديوان FM وشوفوا l'ambiance. L'ambiance توا برشا باش تكون ان شاء الله. وين في صفاقس 2000 بالضبط؟ وين؟ اعطينا البلاصة بالضبط، شنو بحذاك، شنو بحذاك plaque، شنو بحذاك، كل شيء. انا فوق ال gazon. وين ال rond-point؟ وين ال rond-point؟ فوق ال gazon. رد بالك خدموش عليك النافوره يا احمد، تتبلد جينا ما يركبك حد وقتها. اي هذاك هو، ان شاء الله بيحاول لها اليوم شويه. Déjà. اليوم اخيرا رجعنا معاكم ورجعنا مع احمد المرزوقي، جاي مش مبلوله heureusement، الحمد لله على سلامتك احمد. شدوك ما كليش تريح ولا حاجة؟ لا لا، ça va. لاباس؟ معناها مستمع وفيه حبك معناها. حبني. سيدي سي كمال ولد عمي، هكا خليني نقول كمال قرقني اسمه الراجل هذا. مرحبا بيك taxiste. نسمع نسمع. باش الفل. مرحبا بكم ومرحبا باذاعة الديوان. كيفاش عملت له الوحيد هذاك باش شديته؟ شديته بالكمشه. صحيت وعطيته بلاش. في توقيت قياسي، انا مازلت كيف كملت التليفون معاكم في ال live و bon نلقى فيه déjà طلع فوق ال معناها déjà واضح. جاي sportif راني. تبارك الله، و déjà في ال circuit نتاعك هذيك. انت ديما تسمع ديوان FM، تحط صباح تبدا يعجبوك les émissions. وفي الديوان. ديوان FM. ديوان FM تيتو. التاكسي نتاعك numéro قداش تاكسي؟ 1728. 1728. Donc الناس الكل اللي تلقاو 1728 اليوم زاد تنجموا تشدوه وتركبوا معاه هو في تاكسي وتعملوا course مزيانه. على خاطر زاد باش تربحوا cadeau مزيان، تركبهم بليش اليوم العباد ولا ليش؟ مش الكل. ليه عاد تقول لي بربي طلع على الصباح جايتني quand même، معناتها جايب لكم شكون ونزيد ندفع بلاش نقول لها. اول اليوم تو باش نخرج بحذاكم gratuit. ان شاء الله. بالرسمي. اول déjà يا جماعة قدر احمد. احمد باش تروح. ماشي لنا client ات يمشي. انت هكا ذاك ال monsieur bonjour monsieur، هكا قال لك déjà مروح، هذاك باش تركب gratuit. حتى اللي مش مروح مش يولي يروح توا معناها. À savoir وين عاد ما نقولكش. مبروك عليك يا سيدي العشاء في برج الضيافة. انت شكون باش تزمعك؟ المدام. المدام يا سيدي، ان شاء الله عشاء مزيان يتعدى لكم. لا bien sûr المدام، ان شاء الله عشاء مزيان يتعدى لكم. احمد تلقاو الفيديو محمد وهنادي ومستمعين الكل في ال page نتاعنا، تفرجوا في ال défi كامل في الفيديو live على page ديوان FM. Voilà. ربي تحية. تحية لشكون؟ تحية لزملائكم حمزة البعتي ومديحة التريك، خدمت معاهم قبل في الديوان الخدمة الجمعية. تحية ليهم اكيد. تحية للاعضاء الفريق كامل بتاعك. تحية ليهم وتحية لل taxistes الكل اللي تسمع فينا، اقعدوا ديما fidèles الديوان FM. يعطيك الصحة سي كمال، ان شاء الله ديما مستمع وفي bien sûr ديما وتربح معنا وديما تسمعنا على 91.2. المهم تفرهدونا، مش فايده في الربح رانا. اكيد اكيد. L'essentiel au moins بالنسبة لنا نحن نحيو stress concernant خدمتنا ياسر stress. وتحية لل taxistes الكل. تحية لل taxistes الكل وطريق سلامه ليهم الكل.